السلام عليكم. Alors في هاد la vidéo غادي نتعرفوا على الطرق كيفاش نديروا la résolution ولا نحلوا les tests logiques ou psychotechniques, que ce soit pour les concours, que ce soit les concours نتاع étatiques. كاين les concours ديال les multinationaux حتى هما تيحطوهم, les concours l'accès pour les grandes écoles حتى هما. Donc يلا نتعرفوا على les méthodologies. Donc هادو les techniques, les basiques. دابا يلا la première vidéo غنبداو نتعرفوا على ال basique, après غيكون داكشي plus approfondi. Donc بسم الله. Alors donc غنبداو ب la suite de lettres et de chiffres. Donc هنا عندنا une suite de lettres فيها A B D G و K. الا جينا نشوفو كنشوفو ان ما بين A و B ديكالات بواحد، ما بين B و D اوغمونطات بجوج، ما بين D و G اوغمونطات بثلاثة، G و K اوغمونطات بربعة. Donc غادا و la série تتوغمونطا بواحد. Donc ما بين K وهذاك العدد اللي كان وهذاك lettre اللي كنقلبوا عليها، donc غتوغمونطا بخمسة. Donc فاش غادي نجيو نشوفو في le tableau نتاع les alphabets غنلقاوها هي P. Alors la deuxième suite عندنا A و 1 sur D، 4 على H، 8 على 8، 8 على M، 13 على S و 19 على la lettre اللي خاصنا نقلبو عليها. Donc الا جينا كناناليزيو كنلقاو ما بين D و H تاوغمونطات بربعة، ما بين H و M تاوغمونطات بخمسة، ما بين M و S تاوغمونطات بستة، وما بين S و la lettre اللي كنقلبو عليها غتوغمونطا بسبعة. Donc غادا وكتزيد بواحد. Donc voilà, donc غادي تعطينا Z. Alors l'autre suite عندنا A C H J و O. Donc ما بين A و C لقيناها ان تزادت بجوج، ما بين C و H تزادت بخمسة. Donc غتبقى غادا وكتزاد بجوج، عاوتاني تزاد بخمسة. Donc la lettre اللي غنلقاو ما بين O وهذيك la lettre اللي كنقلبوا عليها غنلقاوها هي Q. Donc هنا عندنا une suite فيها A J C H E علامة استفهام G D I و B. Donc هنا الا مشينا ب la logique اللي كنا كنخدموا بها قبل، كنا كنشوفوا ما بين A و J بشحال كتديكالا، ما بين J و C. Donc الا مشينا بهاد الطريقه هذه ما غاديش تخرجنا، ما غنلقاوش داكشي صحيح، ما غاديش يخرج لينا هو هذاك. Du coup غادي ناخذ une autre méthode، طريقه اخرى. Donc A الترتيب ديالها في les alphabets هي واحد، J الترتيب ديالها هي 10، C الترتيب ديالها هي 3، ainsi de suite. فاش غادي نساليوهم كاملين غنلقاو كنبداو من الاول، A هي واحد، عاوتاني نمشيو للاخر B هي جوج، عاوتاني باش نكملو كنقزو lettre ونكتبو ثلاثة هي C، عاوتاني نمشيو من التحت نقزو lettre من B ل I، D هي ربعة. غنبقاو غاديين بحال هكا، ملي غنوصلو علامة استفهام غنلقاو هي رقم 6، نمشيو نقلبو على 6 غنلقاوها هي F. Donc بهاد الطريقة donc تعرفنا على جوج ديال الطرق. Donc soit كنشوفو بشحال تتديكالا، بشحال تتوغمونطا اولا بشحال تتنقص، اولا le chiffrage، يعني الترقيم نتاع les alphabets في هذيك la suite. هنا غنمشيو la suite نتاع les chiffres. Donc عندنا 54، 48، 42، 30، 24. Donc ما بين 54 و 48 نقصات ب6، عاوتاني ما بين 48 و 42 نقصات ب6. Donc غتبقى غادا وكتنقص ب6. Du coup le chiffre اللي تنقلبو عليه هو 36. عاوتاني la suite الاخرى عندنا 2، 5، 12، 27، 58. Donc هنا الى مشينا بالطريقه اللي خدمنا بها في الاول غنقولوا ما بين 2 و5 شحال زدنا؟ زدنا 3. عاوتاني الا مشينا 5 زدنا عليها 3 ما غاديش تخرجنا. Donc هاد الطريقه ماشي هي هذيك. غنرجعو نشوفو ما بين 5 و 12. 5 و 12 شنو غنديرو باش تعطينا 12؟ نقدروا نضربو 5 في جوج ونزيدو عليها جوج، oui غادي تعطينا 12. نرجعو ما بين 2 و 5، الا ضربنا 2 في 2 غتعطينا 4، نزيدو عليها واحد هي 5. Donc غنبقاو غاديين بهاد الطريقة هادي، نضربو في جوج ونزيدو واحد، نضربو في جوج ونزيدو جوج. Donc غادا وتتوغمونطا في الجهة ديال الزائد. Donc voilà، فاش غنجيو نشوفو ما بين 58 والعدد اللي كنقلبوا عليه، هو نضربو 58 في جوج ونزيدو عليها 5، غتعطينا 121. Alors la suite الاخرى عندنا 5، 8، 16، 19، 38، 41، 82، 85، 170. خاصنا نقلبوا على جوج ديال الارقام. Donc هنا الا جينا نشوفو ما بين 5 و 8 زدنا 3، واخا ما بين 8 و 16 باينة ان 16 هي ال double ديال 8، donc غتبقى كتزيد ب3 وتضرب في جوج. الا جربناها في كلشي غنلقاوها غادا هي هذيك exacte. Donc كنبقاو نتيستيو ونشوفو شنو غيخدم، واش غنزيدو، واش غنقسمو، واش غنضربو. Donc هنا هادي c'est correct. Donc الا جينا هنايا ل 170، 170 غنزيدو عليها 3 غتعطيني 173، هو العدد الاول اللي كنقلبو عليه. عاوتاني غنضربو هذيك 173، غنضربها في جوج غتعطينا 346. Alors عندنا la suite فيها 63، 58، 49، 44، 35. Donc ما بين 58 و 63 نقصنا 5، ما بين 49 و 58 نقصنا 9. Donc غنبقاو غاديين ناقص 5، ناقص 9، ainsi de suite. Donc هنا ما بين 35 الرقم اللي كنقلبو عليه غنقصو 5، donc غتعطينا 30. Alors هنا عندنا جوج، 9، 35، 141، و العدد اللي كنقلبو عليه هو 2253. Donc هنا غنشوفو ما بين جوج و تسعود شنو غادي نقدرو نديرو. Donc soit غادي نزيدو او لا غادي نديرو une autre méthode. Donc هنا الا بقينا كنجربو غنطيحو في ان غادي نضربو في 4 ونزيدو واحد. هنا عطاتنا 9، عاوتاني غنضربو في 4 ونقصو واحد غتعطينا 35. غنبقاو غاديين كنضربو في 4، نزيدو واحد ونقصو واحد. Donc هنا le chiffre اللي كنقلبو عليه هي 141، غنضربوها في 4 ونقصو منها واحد غتعطينا 563. Et voilà، donc هادي la fin تاع la première vidéo ديالنا على الطرق كيفاش نحلو les suites logiques et psychotechniques. Donc غيكونوا d'autres vidéos ان شاء الله plus détaillées، وكتبوا لي في ال commentaire الا بغيتو زعما des typologies هكا نخدموا عليهم ensemble. و voilà، donc abonnez-vous و تهلاو في راسكم و bon courage.